مرحبا بكم في تصحيح سلسلة تمارين اوردر اي اوبيراسيون. لتحميل هذه السلسلة غادي تلقوها في صندوق الوصف ديسكريبسيون اسفل الفيديو، وغادي تلقاو مجموعة من الروابط عن الدروس السابقة خاصة بالسنة الثانية تاع التعليم ثانوي اعدادي مسار دولي. دونك اكزرسيس 1 كومباري لي نومبر سويفون. كومباري يعني غنقارن شكون الكبير شكون الصغير. عندنا المثال الاول a égale 1 sur 3 et b égale moins 5 sur 7. فوالا العددين هما هادو. باش نقارنوا عددين شنو كتقول لي الخاصيه؟ كنحسبوا الفرق كنحسب a ناقص b، وإلا لقيت الفرق موجب راه a اكبر من b، وإلا لقيت الفرق سالب راه a اصغر من b. ولكن إلا لاحظتوا معايا شنو عطاونا هنا؟ عطاونا a 1 sur 3 وعطاونا b égale moins 5 sur 4. إلا لاحظت مزيان راه هذا سي ان نومبر بوزيتيف. ما معنى بوزيتيف؟ يعني ان a اكبر من صفر. وإلا لاحظت مزيان هذا راه سي ان نومبر نيجاتيف. اوكي، ما معنى نيجاتيف؟ يعني a est inférieur à 0. وإلا كان هذا اكبر من صفر وهذا صغر من صفر، راه بطبيعه الحال العدد الاكبر من صفر الصغر هو الكبير. الوغ كوا؟ الوغ a supérieur، هنا راه b باردون supérieur à b. نفترضوا انا ما بانش لي هذه الخاصيه، نفترضوا انا درت الفرق، غادي ندير الفرق a moins b ايكال كوا؟ نطبقوا القاعده هي 1 على 3، كنعوضوا a ب1 على 3 موان، ولكن b راه سالب غيكون moins 5 sur 4. هي ماذا؟ هي 1 موان غتعطينا بلس 5 sur 4 1 sur 3. لو دينوميناتور كومان سي 12. نوحد المقامات بطبيعه الحال. من 3 ل 12 ضربنا في 4، 1 في 4 4، نحط هنا 4 12 ضربنا في 3 في 5 15. ثم نجمع البسطين ونحتفظ بنفس المقام، سيتادير 19 sur 12. وشنو كنلاحظوا هذه النتيجه؟ اش اللي كيهمني الفرق في الاخر واش موجب ولا سالب. لقيته موجب، سيتادير سوبيريور ايكال 0. الوغ العدد الاول a اكبر من b. اذا باش نقارن عددين نرد البال من البدايه. الا كان واحد موجب وواحد سالب، راه الموجب اكبر من السالب بلا ما نتعذب نوحد المقامات. Donc, deuxième exemple, غادي نقارنوا ما بين a égale 2 sur 3 et b égale 5 sur 7 sur 5. فوالا التمرين ديالنا هو. دونك هنا غادي نديروا طريقتين مختلفتين. هنايا كنلاحظوا في هذا العدد a، هذا العدد a son dénominateur est le plus grand. وكتقول لي القاعده الا كان عندي واحد العدد مقامه اكبر من بسطه، راه غير الا قسمته غنلقى صفر فاصله شي حاجه، يعني كبر من واحد. قلنا a égale 2 sur 3 supérieur à 1. وعندي العدد b بسطه اكبر من مقامه، يعني الا قسمته غنلقى شي حاجه فوق واحد. قلنا b égale 7 sur 5 supérieur à 1. والعدد اللي هذا باردون صغر من واحد، الا كان مقامه اصغر من بسطه فهو اصغر من واحد، والا كان مقامه اكبر من بسطه فهو اكبر من واحد. والعدد اللي كبر من واحد راه هو اللي غيكون كبير. هذا كبر من واحد وهذا صغر من واحد، اذا b كبر من a. سيبوزون انا ما بانش لي هذه القضيه. إذا إلا ما بانش كنطبق القاعدة a moins b. جو calcule la différence. نعوض a بقيمته 2 sur 3 moins 7 sur 5. Je cherche le dénominateur commun. Le dénominateur commun c'est 15. Voilà. من 3 5 ضربناها في 5 2 في 5 10. من 5 ل 15 ضربناها في 3 في 7 21. جو garde le même dénominateur. أحتفظ بنفس المقام. أوكي؟ يعني 15 ونحسب الفرق بين البسطين 10 moins 21. بطبيعة الحال هنايا غيكون 15 10 ناقص 21 الناتج غيكون سالب. 21 ناقص 10 هي 11. اوكي 11. اشنو كنلاحظوا؟ هاد موان 11 سور 5 15 راه اصغر من صفر. شنو كتقول لي القاعده؟ كتقول لي القاعده الا لقيت الفرق في الاخير اصغر من صفر، راه العدد الاول باش بديت اللي هو a اللي هو 2 على 3 راه صغر من العدد الثاني 5 على 7 اللي هو b، يعني b هو الكبير. اذا لقينا هنا b سوبيريور a و a inférieur à b. راه هذه راه b أكبر من a هي a أصغر من b. Donc exemple numéro 3. Comparer a égale à moins 4 sur 3 et b égale à moins 7 sur 2. لاحظوا معايا مزيان هاد العددان بجوجهم سالبين، إذا ما كاينش واحد موجب وواحد سالب باش نطبق إحدى الخاصيتين السابقتين. هذا 4 كبر من 3 بسطه أكبر من مقامه، إلا حيدنا موان. هذا عاوتاني 7 كبر من 2 بسطه أكبر من مقامه، وبالتالي هنا ما عندي إلا نحسب لا ديفيرونس. إذا ما كاينش شي قاعدة من غير لا ديفيرونس a moins b. جو كالكول جو رومبلاس a par moins 4 sur 3 moins ردوا البال b راه سالب سيتادير moins 7 sur 2 غادي تعطينا moins 4 sur 3 plus 7 sur 2. اوكي
واضح. دابا غادي ندير لو دينوميناتور كومان سي 3 fois 2 6 6 moins 4 fois 2 6 moins 8 2 fois 3 6 6 7 21. Voilà, je garde le même dénominateur 6 et je calcule la différence entre les deux numérateurs. ندير ناقص 8 زائد 21. إذا غادي نحسب بطبيعة الحال الفرق وغادي نحتفظ بنفس المقام 6. دونك هنا الفرق بين عددين مختلفين الإشارة، راه 21 هي الكبيرة، الناتج غيكون موجب، وغنحسب 21 ناقص 8 غنلقى 13. أنا اللي تيهمني أشنو قلنا؟ تيهمني الفرق في الأخير اسكي لي بوزيتيف أو نيجاتيف. إلا كاين موان راه كتكون انفيريور ا زيرو، إلا ما لقيت موان راه سوبيريور ا زيرو. واش كتقول لي القاعدة؟ إلا كان الفرق أكبر من صفر، العدد الأول باش بديت أكبر من العدد الثاني. باش بديت أنايا؟ بديت ب أ اللي هو ناقص 4 على 3، ألوغ أ سوبيريور أ B dans ce cas. OK. Donc on passe à question numéro 4. Donc comparer A égale à 12 sur 5 et B égale à 3. فهمنا دابا؟ غادي نديرو لا ديفيرونس، نحسبو الفرق. جو كالكول A moins B. A moins B 12 sur 5 moins 3. وهاديك 3 هي 3 sur 1. لو دينوميناتور كومان سي 5، غادي نضرب هادي في 5 وغادي نضربها في 5، هي 12 على 5، 3 في 5 غتعطينا 15، 1 في 5 في 5. Donc on a rendre le même dénominateur. Je garde le même dénominateur، أحتفظ بنفس المقام، et je calcule la différence. بطبيعة الحال 12 ناقص 15، 15 الكبيرة الناتج غيكون سالب، و15 ناقص 12 هي 3 moins 3 sur 5. إذا في الأخير لقيت العدد فيه ناقص، إذا أصغر من صفر. اوكي، وبالتالي قاعده كتقول لي الا حسبت الفرق ولقيته سالب، العدد الاول باش بديت دون سو كا ا est inférieur à B. Donc exercice numéro 2، comparer les nombres suivants. غادي نقارنوا من جديد الاعداد. عندنا العدد الاول فيه 6x moins 3 والعدد الثاني في هذا الفورم هذا 2 fois 3x plus 5. هنا دابا فاش غادي نشوف هذاك x راه ما يكلفني داك الشيء، فقط نطبقوا القاعده نقارن، نحسب الفرق بين العددين. فوالا نقارن فقط، غادي نقارنوا ما بين العدد، غادي نحسبوا الفرق، غادي ندير هذا ناقص هذا حسب القاعده. سيتادير جو كالكول كوا 6x moins 3 moins 2 fois 3x plus 5. اوكي ايغال. عندي هنا واحد بيتي ديفلوبمون، ندير نشر. سيتادير 6x moins 3 moins 2 fois 3x هي moins 6x et moins 2 fois 5 هي moins 10 وهي moins 10. اوكي هناك شنو غنديرو؟ جو رونج دوك اللي فيهم زيزيكس 6x moins 6x moins 3 moins 10. كنلاحظوا هنا دو نومبر اوبوزي، عددان متقابلان مجموعهما يساوي صفر، غتبقى ليا moins 3 moins 10 سي moins 13. اذا دابا هاد ناقص 13 لقيت عدد معروف، واش موجب ولا سالب؟ اللي تيهمني النتيج واش موجب او سالب. هذا فيه ناقص، شنو قلنا؟ سي ان نومبر نيجاتيف. الوغ الا كاين الفرق سالب، العدد الاول باش بديت يعني 6x moins 3 est inférieur العدد الاخير باش تليت اللي هو 2 fois 3x plus 5. اوكي دونك وصلنا السؤال الاخير الثاني في هذا التمرين. كومباري، غنقارنوا هذا العدد مع هذا. اوكي دونك شنو غادي نديرو؟ جو كالكول لا ديفيرونس، سيتادير جو كالكول 1 plus 5x sur 2 moins هذا كله 5 sur 2 fois x plus 1. Encore une fois, on a un petit développement. Je développe. Il y a 1 plus 5x sur 2 moins 5 sur 2 fois x, c'est moins 5x sur 2. Et moins 5 sur 2 fois 1, c'est moins 5 sur 2. Ok? Voilà. كنلاحظوا مزيان هنايا عندنا عاوتاني دو نومبر اوبوزي، بقات ليا 1 moins 5 sur 2. 1 moins 5 sur 2 راه خصني ندير توحيد المقامات، سيتادير هاد 1 هي 1 sur 1. ولا ضربت هنا في جوج، غتعطيني 2 sur 2 سي 2 sur 2 moins 5 sur 2. هنا كنحتفظ بنفس المقام 2 ونحسب الفرق بين البسطين 2 moins 5. 2 moins 5 الناتج غيكون سالب، 5 moins 2 سي 3. اذا اش حصلنا في الاخير؟ حصلنا في الاخير ان هذا الناتج عدد سالب لان فيه هذا ناقص. الوغ العدد الاول باش بديت 1 sur 5x sur 2 est inférieur العدد الاخير 5 sur 2 fois x plus 1. On corrige l'exercice numéro 3. Soit A et B deux nombres rationnels tels que A supérieur strictement à 7 et B supérieur strictement à moins 1. Compléter cette inégalité. هذه كتسمى متفاوتة. يعني جوج A ناقص واحد كبر من شي حاجة خصني نبحث عليها. نبداو ب A. اشنو عندنا؟ On a quoi? On a A supérieur à 7. لاحظوا معايا مزيان. بغيت 2A.
من ا ل 2 ا فاش ضربت في جوج، وجوج عدد موجب، وكتقول لي القاعده لوردر اي لو ملتيبليكاسيون. فاش كنضرب عدد موجب هنا وكنضرب عدد موجب هنا كنحافظ على هذا نفس الرمز، سيتادير 2 فوا ا سوبيريور ا 7 فوا 2 بيان 2 فوا 7. راه ضربتهم بالطرفين بجوج في 7. 2 فوا ا سي 2 ا اوكي، وجوج في 7 14. بقات ليا موان 1 تأطير اولا ترتيب وطرح، يعني غنقص هنا واحد ونقص هنا واحد دون تغيير المتفاوته. الوغ كوا كانت 2 غنقص هنا واحد، كانت 14 غنقص هنا واحد، وبالتالي لقينا دابا ديك 2 موان 1 اللي في الطرف الايسر لقيناها. بقات لي نحسب فقط 14 موان 1 سي 13. اذا علاش كنبح العدد، علاش كنبحث هنايا هو 13. اوكي ماتنون عندنا هنايا ا سوبيريور ا بي سوبيريور ان نومبر. دونك هنايا هاد الخاصيه اللي درناها في الملخص، يمكن لكم ترجعوا للفيديو ديال الملخص. دونك عندنا هنايا ا سوبيريور ا 7 وعندنا بي سوبيريور ا موان 1. يعني الا كان عندي هاد الخاصيه جمعت هاد العددين اللي في اليسر راه غيكونوا كبر من المجموع ديال العددين اللي في اليمين، سيتادير ا بلس بي سوبيريور ا 7 بلس موان 1. ا بلس بي راه لقيتها داك الطرف الايسر علاش كنبحثها هو ا بلس بي، والطرف الايمن غير كنحسب فقط 7 بلس موان 1 سي 7 موان 1 سي 6. اذا العدد اللي علاش كنبحث هنا هو 6، يعني هاد المتفاوته اكبر من 6. بقات لي دابا موان 4 بي بلس 5 انفيريور. شوفوا معايا مزيان، هنا كانت سوبيريور ستريكتومون صبحت انفيريور. هنايا غيطرح لي واحد المشكل خصنا نرد البال مزيان. عندنا بي سوبيريور ا موان 1. انا دابا غادي نبحث على موان 4 بي. 2 بي ا موان 4 بي كنضربو في ناقص 4. داكشي علاش داك الرمز مقلوب. كتقول لي القاعده فاش كان نضرب طرفي متفاوته في عدد سالب راه كان اكبر راه غيصبح اصغر. يعني ضربت هنا في ناقص 4، هادنا ناقص 1 غنضربو في ناقص 4. اوكي اذا موان 4 بي غتبقى موان 4 بي، موان 1 فوا موان 4 ايكالا 4. من بعد اشنو خاصني مازال؟ خاصني نزيد 5. انا راه بغيت موان 4 بي بلس 5. اذا فاش كنزيد شي حاجه في اليمين ولا اليسار ديال المتفاوته راه ما كنغيروش هذا الرمز. الوغ كوا غادي كانت موان 4 بي غادي نزيد هنايا 5، كانت 4 ونزيد هنايا 5. راه زدت الطرفين زدت لهم 5 دون تغيير هذاك الرمز. موان 4 بي بلس 5 غتبقى موان 4 بي بلس 5، و 4 بلس 5 سي 9. اذا موان 4 بي بلس 5 العدد علاش كنبحث هنايا هو 9. Voilà exercice numéro 4. Sachant que A supérieur strictement à 3 et B inférieur strictement à moins 4, montre que 3 plus B est inférieur à A moins 4. 3 plus B. بداو بالمعطيات. On a quoi? On a A supérieur à 3 et B inférieur strictement moins 4. ردوا البال واحد شويه. هنايا عندي هذا الرمز اكبر وهذا اصغر، باش يكونوا بحال بحال بغيت انا هنايا نبحث على اصغر. نقلب هذا يعني غادي تولي 3 هنايا، ونقلب هنا راه بحال هذه الكتابه راه هي هذه كتعني ا اكبر من 3، وهذه حتى هي كتعني ا اكبر من 3 اولا 3 اصغر من ا. اي بي انفيريور ا موان 4. مزيان. اشنو غادي ندير دابا؟ غادي ندير عندي هاد التأطير اصغر من هذا وهذا اصغر من هذا، غادي نجمع هادو ديال اليسار بوحداتهم راه غيبقاو صغر من هادو ديال اليمين. سيتادير غادي ندير 3 بلس بي، الوغ 3 بلس بي انفيريور اليمين دابا ا موان 4 ا موان 4. اوكي دونك المطلوب راه لقيناه. اوكي بقى فقط ترتيب والعمليات يعني الجمع والطرح. Maintenant, sachant que, السؤال الثاني هذا السؤال الأول. السؤال الثاني sachant que A supérieur à 5. دابا عندنا مثال آخر. هذا A supérieur à 3 و B inférieur à نساوهم دابا نركزوا على الجديد. Et B inférieur à moins 5. montre que 3A supérieur à 15. ما معنى 3A supérieur à 15؟ يعني من A ل 3A فاش ضربت 3. إذا 5 غنضربها في 3 هي 15. إذا هذه سهلة فقط. On a A supérieur à quoi? On a A supérieur à 5. من A ل 3A غنضرب هذه في 3 يعني 3A، وحتى هذه نضربها في 3 5 في 3. علاش ما قلبش الرمز؟ لأنها 3 عدد موجب. إذا 3A supérieur à 15. أوكي ندوزو للمثال الثاني. اي بي مونطري كو موان 5 بي سوبيريور ا 25. نبداو ببي. اشنو عندنا حنا في المعطيات؟ عندنا بي انفيريور ا كوا ا موان 5. بي انفيريور ا موان 5. ها هي موان 5. من بي
الموان 5 بي فاش غادي نضربو في موان 5؟ ردوا البال، غادي نضرب هذه في ناقص 5. اتونسيون، راه ناقص 5 عدد سالب، وفاش كنضرب سالب راه كانت انفيور غتولي سوبيريور، اي موان 5 غنضربها في هاد موان 5 جديده. واذا موان 5 بي سوبيريور ا موان 5 فوق موان 5 سي 25. إذا ها هي موان 5 بي سوبيريور ا 25. ديدويغ غادي نخرجها غير من هادشي السابق. تخوازا موان 5 بي، ها هي تخوازا راه لقيناها هنا موان 5 بي. أول واحد ملاحظة، تخوازا أكبر من 15، ها هي 3 ا سوبيريور ا 15. وعندنا موان 5 بي سوبيريور ا 25، موان 5 بي سوبيريور ا 25. وكتقول لي القاعده الا كان عندنا رمز هذا اكبر من هذا، هذا زائد هذا راه يبقى اكبر من هذا زائد هذا. يعني الا جمعت هاد الاعداد اللي كاينين في اليسار راه غيبقاو اكبر من الاعداد اللي في اليمين. شنو هو العدد اللي هنايا؟ هو تخوازا، وشنو هي هنا موان 5 بي اوكي، موان 5 بي غادي تبقى اكبر من 15. هذا اللي من دابا 15 زائد 25، يعني تخوازا موان 5 بي غادي تبقى اكبر. 15 زائد 25 هي 40، وبالتالي المطلوب تخوازا موان 5 بي سوبيريور ستريكتومون ا 40.